قصيدة اليوم لا يمكن أن تكون إلا بعنوان تنحى يا طغيان. تنحى يا طغيان، ثورة هدت ذيول مخصي على كرسيه الهرمي. ثورة هدت ذيول مخصي على كرسيه الهرمي، وسقت شعبا جرع حرية اشتاقت لها أمم. أحرقهم بركان جبل صامد نصره قادم، وأجساد بدماء العزة لوثها ظالم. يا شعب الكرامة الغالي، لك مني نور عيني، لك مني دموعا رثت تيب شهداء دثروا حزني. وقفنا يا عالم أحرارا، فوجب ركوع الخائمين، فاستسلموا واحترقوا لنبقى دائما شامخين. اهتزت أرضنا قاذفة خنازير لوثت شرفنا، وهتفت حناجرنا بالنصر مهما علت أسوار موتنا. النصر لنا والنصر لشعبنا، ونصرنا غالب. مهما وغلوا وتجبروا فلا يبقى حقنا غائب. قبلوا رخام قبور حررت أشرارها معاصمنا، ومروا بأضرحة أغلى شهداء رفعوا مظالمنا. بدماء فجرت عقدين من الدنس والخيانة، ودموع فجرت عقدين من خزي وعار وإهانة. سكنوا القصور ونسوا القبور، وتصدوا لأنات الصدور. مسخوا ذوات شباب عظيم وكبلوه كما الصخور. عصفت يا شعب ورميت بحديد أحرق الحرمان، أحرقت الخزي والعار وعيبا سكن ترابنا كالسرطان. فإذا تكلم شعبي قطع خطابه ألسنة العار، وأسكتت مظاهراته صوت أسلحة الدمار. يا روح العزة طهرت تراب أرضنا والوطن، حررت شعبا ثقلت قيوده يا شهيد وما همك الكفن. نزعت مخنقة نار التصقت بأعناقنا، واقتلعت شوك السم من ظهورنا وأفواهنا. انتفاضة الشرف أذابت أجساد الشياطين بالذل، وغسلت وجوههم بالعار وستبيدهم ولن تمل. سقط قناعكم يا ذباب المغاور، وكشف الحرير الجسد المشوه. ملكوا القصور ورغم الغنى سكن نفوسهم الفقر المنوه. فتعلم يا مجرم أن سدنا لهيبه حارق وحره لاسع، سيجرف بقاياكم سيل براكيننا الحارق. اندثرتم وستحرقون وستقطعون كما يقطع السارق. يا أصناما عجزت ضمائرهم وأخفوا أحلامنا، يا شياطين مزقت أجسادنا وأطفأت أعيادنا. نحن شعب بعزم النار، شعب جبار لا يستهان، شعب كرامة وإيمان، شعب بنى بالشرف صد غيلان. رفعنا شعارا حرا بسواعد قوية لا تهاب الرصاص، نادينا بالحق فكان أمرا وكان هو الخلاص. لا ننسى ما فعلتم، وسنبني وطننا ولا ننسى ما فعلتم. سرقتم طفولة أبنائنا، ولبكائنا يوما ما استمعتم. دنستم شرف وطن هو الشرف بذاته، وسلبتم صوتنا. سجنتم رجالنا وعز شبابنا، وحللتم موتنا. لفظتكم أرضنا الطاهرة يا جماجم الخراب بصرخة شعب شريف حر لا يهاب. أصمدوا أصمدوا لنبيد الظلم والبقايا، لنطهر التراب واليسامين وجروح الشظايا. قلوبنا معكم يا معتصمي العزة الأحرار، تكلموا بأنفاسنا ودمائنا واكشفوا الأسرار. لا تهابوا ثلجا ولا أمطارا يا فرسان زمن جديد، أنتم صيحات الخطر كسر حجر الخيانة والحديد. يا وجوه الشرف الصبر الصبر حتى ينجلي الشرر. معتصمون في سبيل وطننا حتى ينجلي الخطر،
معتصمة روحي كما اعتصم الأبطال واعتصمت قبورهم. سنكمل المشوار كي يندثر الظلم وتهدأ روحهم. يا شعب لا تهب، نحن واحد والواحد الأحد يحمينا. لا يحتمنا عدو ولا بركان ولا جزع الخائفين ينسينا. نبني ثم نبني كيان الياسمين الأبيض الأبيض، ودمع العين ينهمر، ونبني ولا ننام ولا نمرض. نحن لها ونحن النصر نبني له السروح، رمز حرية رمز ثورة تبنى تجيء ولا تروح. اعتنقها أخوة عرب بدماء طاهرة زكية، فلنبني صرحنا على مدى الزمان بلبنات الحرية. زرعنا النجاح ولا ينتهي، وحكمنا على الفشل بأن ينتهي. وطني وطني فداك الروح، ونبيد لأجلك الظلم كي ينجلي. نزرع أملا ونقتلع جمرا لطالما أحرقنا. نبنيك وطني ونفديك مهما السيف مزقنا. مللنا الطغيان مللنا الطغيان، وإن لم ننجح فلك يا طاغية العصيان. لا نريدهم ونريد جنة عذراء بلا طوفان، فيها شرف خبز وماء ومن العدالة خلجان. نهديك لباس الرفعة والخلود يا وطني، ولننجح وسننجح بسواعد أحرار نفديك يا وطني. رمينا خيانتكم والفشل بالحجارة وسنتقدم. لن ندوس ضعيفا ولا ننهر فقيرا وسنتقدم. فلننهض للأمام كي لا ينام صرحنا لا ينام. ولن ننسى دماء خضبت وجوهنا والأحلام. لن ننسى دموعا أحرقت جفوننا وعارا دنس كياننا. لا نريد سفلة يشوهون خطابنا ويذيبون أجسادنا. أبكي لدنف قيدني وجمد قلمي، لسعني أحرق جسدي وأقفل فمي. ورغم القهر والسجن فروحي وروحكم حرة، ورغم البدع تبقى الثورة خالدة وحرة. دهرنا المياه التي سمموا بجشع وصل إلى الحدود، وحكمنا على الأصل الزائف وتجمعهم بالجمود. تفجرت ثورتنا في وجوههم رغم الصمت والقهر، فحلق يا تونس في سماء الفجر العظيم والنصر. حطي رحالك على أعلى قمة مع النجوم، فقد بنى عرشك شعب لا تقصيه الهموم. شعب مزقوا لحمه برصاص الطغاة والحروق، شعب الخلود الذي بدل الظلام بالشروق. بإمضاء الشاعرة التونسية جنة أماني.